كيفكن؟ الفيديو اليوم عن بدلات الخطبة، رح صور لكم اياهم، رح اذكر لكم اسعار الاجار فقط. الاجار هالفترة هي يعني شقد اجار البدلة؟ مثل هي البدلة عندكم اجارها 4000 ليرة. شوفوها، الصدر جاي موديل شفاف بس هو ما شفاف. هاي التفاصيل. هلا عنا وحدة تانية مثلها ساتان بس هديك صدر شفاف. هاي بيجي قياسها 36 38 موجودة. نكمل بدلات الخطبة. هلا هون هاي البدلة جديدة اجارها 5000، في على شبيهة ملبوسة 3500 بس هاي جديدة اجارها 5. طبعا اذا جديدة ممكن تتأجر وقبل ما تجوا انتو تكون يعني ملبوسة صارت، فبصير اجارها 3500 ليرة. هاي البدلة في منها بدلتين، في ملبوسة وفي جديدة. الملبوسة قياسها 34، الجديدة قياسها 38. الملبوسة اجارها 3500، الجديدة اجارها 5000. هيك بتجي. هاي جديدة البدلة مو ملبوسة. هاي البدلة جديدة. هاي البدلة في منها الوان، في الزهري في الذهبي، هلا بتشوفون. جديدة هي قياسها 36 38، اجار 5000. هاي نفس البدلة اللي فرجيتكم اياها، قلت لكم هديك، بس هاي قياس 42 ساتان. ساتان. شوفوا الصدر، حط ايدك هون، شايفين هون الصدر شفاف. شوفوا البدلة، البدلة بتجنن عن جد. هاي نفس موديل الزهرية كمان اجارها 5000، هي جديدة. عنا هاي البدلة كمان قياس 36 38 بأجار 3500. وهاي اللون الأحمر صار كم لون عنا منها؟ الزهري والذهبي والريشي والأحمر، الأربع الألوان الرئيسية بأجار 3500. هي عليها عرض بيع على الخمسة، اللي بدها إياها بيع تحكي معي بعملها شوية سكرة فيها. ضل عنا بدلتين جدد نزلناهم اليوم. أجار البدلة 7000، هدول تقال. شوفوا الصدر، شوفوا اللولو هون، هدول تقال كتير كلهم. هذا الدانتيل اللي فيها كله فيها لولو. أجار 7000، بدلة جديدة أول لبسة بتلبسيها أنتي. طبعا في خصومات للي بتلبس بدلة أول المساء وبعدين بتلبس البدلة البيضاء، يعني فيكي تختاري وحدة من هدول إنه تكون أول مساء بعدين تلبسي البدلة البيضاء، بصير لك خصم على البدلة البيضاء وخصم على البدلة الملونة، لأنه كل وحدة رح تلبس ساعتين ما بتوسخ كتير. وهي البدلة الأخيرة قياس 38 40 بأجار 7000، موجود جملة ومفرق. هدول البدلات حاليا موجودين متوفرين قبل رمضان إن شاء الله. طبعا في قسم برا اجارات من 2500 3500، بس اليوم حبيت اصور لكم البدلات الثقيله، صورت لكم هدول. بنرجع فيديو تاني بنساوي لباقي البدلات.